مرة مرة كنوعوا الاطباق ديالنا، تعرفوا على الثقافات ديالهم. والطبخ الصيني والاسيوي بصفة عامة مشهور ولذيذ. خوتي خواتاتي، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ ان شاء الله دائما تكونوا بصحة جيده. واليوم جيناكم بواحد الوصفة اللي هي عبارة عن دجاج على الطريقة الاسيويه، اللي نرافقوا بالخضار وسباكيتي، واللي نتمنى تعجبكم. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. بالنسبة هنا للمقادير، عندي واحد 350 غرام ديال الدجاج مقطع على هذه الطريقه، القرعه، خيزو، فلفله، مطيشه. كيف كتلاحظوا مقطعين كلهم نفس الطريقة طوال. البصله مقطعه رقيقه مشلضه. عندي هنا الزيت الزيتون حوالي واحد ربع كاس، حوالي واحد 6 المعالق ديال صوص صويا، 3 المعالق ديال الحار اسيوي. عندي هنايا العطريه، راس معلقه ديال الفلفله حاره، ابزار راس معلقه، معلقه صغيرة ديال بابريكا، معلقه صغيرة ديال الكركم، معلقه صغيرة ديال سكينجبير، ومعلقة صغيرة ديال الملح. وهنا عندي الموطار، وعندي هذا النوع ديال سباكيتي من النوع الممتاز. وندوزو على بركة الله. كيف ما كتشوفوا خوتي، درت هنا الماء يطيب اللي غنطيب فيه سباكيتي، غنسلق فيه سباكيتي. كندير معاه شوية الملحه. وهنا كندير سباكيتي كما قلت لكم من النوع الجيد، كتجي زوينه. وهنا خليتها طيب يا سباكيتي ونتلاقاو. اول حاجة نبداو بها هي كنضيفو الزيت بعد ما سخنات لينا كوكوط. هنا كنضيفو البصله، وهنا كنضيف الثومه، نسيت ما قلتهاش لكم، واحد 3 فصوص ديال الثوم عندي انا مطحونه. كنضيف عليها خيزو اللي قطعناه على الطريقة كما قلت لكم. خليتها طيح ليا البصله وخيزو شوية، عاد نزيد عليهم خضرة اخرى. من بعد ما طاحت ليا خيزو البصله شوية، كنزيد عليهم خضرة، فلفله، مطيشه. نحرك مزيان هاد الخضرة ونخليها تشحر مزيان، تتقلى مزيان مع الزويته ديال زيت الزيتون مع الثومه والبصله. كيف ما كتشوفوا خوتي، من بعد ما طاحت لينا الخضرة كنضيفوا عليها الدجاج. وهنا كنضيف واحد 2 معالق ديال الربيع، نسيت ما قلتهاش لكم، من الاحسن يكون القزبر. هنايا كنضيف ديك العطريه اللي قلت لكم. كنحرك المكونات كاملين. وكنخليهم يطيبوا فين طاب الدجاج. هنا كنضيف شوية المطارد، حوالي واحد المعلقة صغيرة. ونحرك. هنا كنظن السباكيتي هنايا طابت. غنطفي عليها، ندوز باش نصفيها. كيف ما كتشوفوا خوتي، الخضرة ما خصهاش طيب بزاف بعد ما درنا الدجاج. وهاد الخضرة تقدروا تزيدوا عليها les champignons، تقدروا تزيدوا عليها ال chou blanc اللي هو مكور. ودابا غنضيف سباكيتي من بعد ما صفيناها. كنضيف ليها هاد الحار، كيقولوا sauce sweet chili سميتها. هنايا كنضيف sauce soya وكنحرك كلشي باش سباكيتي الخضرة تدخل مع سباكيتي مع صوص. واحد الريحة طالعه، يا سلام. مرة مرة كنوعوا الاطباق ديالنا، كنعرفوا طريقه الطبخ ديال جميع الدول، تعرفوا على الثقافات ديالهم. والطبخ الصيني والاسيوي بصفة عامة مشهور ولذيذ. كيف ما كتشوفوا كتنسجم لينا سباكيتي مع باقي المكونات. غنخلي شوية سباكيتي مع هاد المكونات شوية ونطفي عليها ونتلاقاو في الاخر. كيف ما كتشوفوا خوتي خواتاتي، هاد الطبق ديال سباكيتي مع الدجاج والخضر كيفاش جا، كيجينا بهاد الطريقة. ملي دريسينا درنا فوق منه شوية قزبر وشوية الجنجلان السمسم، كيجينا بهاد الطريقة. واللي نتمنى تجربوه، وما تنسوناش خوتي خواتاتي بال like وال partage وشي commentaire زوين، ونتلاقاو في مناسبة أخرى إن شاء الله. Non, je n'aime pas trop parler, trop de gens déshumanisés. C'est sûr, personne n'aime travailler, mais si tu veux manger, faut se bouger. Ils voudraient tant nous dépasser, ils courent mais ne peuvent pas nous rattraper.